هي راحت للشقه وطبت وطلعت من الشقة واشرت لي، كل ظنها انه انا دا انتظرها حتى اعرفها وصلت لو لا، لو خايف عليها. بس الصدمة الكبيرة كانت انه هي تكون مرت اخويا وصديقي الوحيد بالمانيا. ظليت ما يقارب الربع ساعة جامد بسيارتي وما اعرف شنو اللي اسويه. واثناء ما كنت بالطريق بسرعة طيتها block وحظرتها من كل التواصل الاجتماعي الموجود عندي. رجعت للبيت، اني ما طالع 3 ايام وحال الضيم حالي. هذا صديقي الوحيد واخويا واعز من اخويا، يعني كانوا لو يقولوا لي اخوك لو هو، اقول لهم لا هو. واني ما كنت اعرف انه هاي تكون مرته، فظليت صافن وما اعرف شنو اللي اسويه. وصارت حفلة لاحد من اصدقائنا، رحت اني بيها وشفته ماكو، تاخر. ظليت الوب بس مالي عين انه اتصل عليه.